الله يا الله، من تطلع من الطين تدوس بالوحل. جبت لي الونسو ماخذ دوري بدون خسارة، كل شيء ما فادك. النوب تجيب لي اربلوا ماخذ دوري بدون فوز. والله العظيم حقل تجارب احنا. يعني انا شنو ذنبي هسه مطلوب سمكة من وراكم؟ خابرني صاحب البرشلونه اللي معفن، قال لي ها انت خسران وين السمكة؟ قلت له عمي ترى جانا اربلوه، انتظر على الكلاسيكو الجاي يصير سمكتين. والله شنو احنا حقل تجارب؟ يعني كل لاعب لعب ريال مدريد قبل لازم يدرب ريال مدريد. 50 60 لاعب نجرب بلكي واحد ينجح ويانا. رجع حتى الماتوا، خينتو، دي ستيفانو، بوشكاش، رجعهم خيدربون على قد ايدك. عمي انت جيت كحلة عميتها والله العظيم. ترى احنا صار لنا سنة ما ماخذين دوري الابطال، سنة وشوية من 2024. شنو ذنبنا؟ احنا محرومين من دوري الابطال. يريد مدرب محنك كبير عنده بطولات، عنده خبره، يسيطر على هاي النجوم وياخذ لنا 16. يعني انا شنو ذنبي كمدريدي سنة وشوية ما ماخذ دوري الابطال، ما شام ريحته. بس انه بخاف يسمعوني برشلونة ومانشستر يونايتد سنة المهم بلكت الله تطلع زين. كلنا احنا حكينا عليك اربلوه، انت بس تصريحات، لا لاعب كبير سابق ولا عندك امكانية ولا بطولات. احنا نريد دوري الابطال ال 16، تاخر علينا عمي. احنا ريال مدريد سنة وشوي ما ماخذين شنو؟